ذات يوم أراد إبراهيم أن يرى كيف يحيي الله الموتى ليطمئن قلبه ويزداد إيمانه، فخرج إلى الصحراء يناجي ربه ويطلب منه أن يريه ذلك. فقال له الله سبحانه وتعالى: أولم تؤمن؟ فقال إبراهيم: بلى لقد آمنت، ولكن أريد أن أرى معجزة بعيني ليطمئن قلبي. فأمره الله سبحانه بأن يحضر 4 طيور فيذبحها ويخلط لحومها وريشها ببعض، ثم يأخذ هذا اللحم المخلوط ويقسمه إلى 4 أجزاء ويضع كل جزء على رأس جبل. وبعد أن فعل إبراهيم ما أمره الله به أمسك رؤوس الطيور 4 في يده، ثم أمره الله بأن ينادي هذه الطيور. فلما فعل إبراهيم ذلك حدثت معجزة، فلقد رأى إبراهيم الطيور تتجمع مرة أخرى ويطير كل جزء إلى باقي الأجزاء. ولما اكتملت أجساد الطيور كرر إبراهيم النداء، فأتت الطيور تسعى بسرعة، وكان إذا أشار إلى طائر منها برأس غير رأسه تباعد الطائر، فإذا أشار إليه برأسه اقترب وعاد الرأس إلى الجسد. ولما عاد لكل طائر رأسه طارت الطيور 4 بإذن الله، وعاد إبراهيم وقد ازداد إيمانا واطمأن قلبه بالإيمان. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.